كيفاش مال انا اخويا هاد الزين كله غيشوفك نتايا؟ كيفاش يشوفك انا؟ مالك ماشي كيجيك تاع كوبرا 2000 درهم هذيك. شوف الساط، شوف كي داير هنايا. لا لا لا. واش كتمرقني لا، دابا بيا؟ عجبتيني. واش لقيتيني ماشي ولا والو؟ شوف انا ما عجباتني باغيش. الصراحة. انا اصلا ماشي شمكار، معاك bac plus 6 باش تكوني عارفه. لا عجبتيني. بقات لي شهرين ونولي bac plus 6. شي واحد. ولكن دابا شوفي، ما عجبتينيش انا وحق الله. علاش؟ حيتاش قصيره. وجه انا داير مزيك، شوف فين الطشطوشه هاني، ماشي مزيان ناري. نمشي اللي كنقلب عليها. تقلب عليا؟ ماني مضرة لك. والله تمشي وحق الرب. شوفي، الحنانه قالت لي عندك 10 دقائق غتحضر لي pièce ناخذها، صافي غتحلوا لي جميع المشاكل. كيفاش مال انا اخويا هاد الزين كله غيشوفك نتايا؟ كيفاش يشوفك انا؟ مالك ماشي كيجيك تاع كوبرا 2000 درهم هذيك. شوف الساط، شوف كي داير هنايا، شوف انا كي داير. 2000 درهم؟ شي انت اصلا الجراندي لابس السربيطه بتيكيت. وما كيفاش غيعرفها original الساط؟ راه ضروري خصك تلبس شواكش. يا الجراندي. وحق الرب العالي العظيم. مريم ندمت السلاطه. كيفاش ندمشي؟ واش من ميشك؟ شوفوا واش هازه معاك la carte. دابا غنمشيو لواحد الحفرة بعين الدياب غنضربوا فيها العرس، ياك كلشي ساهل. واحد العدو راه ولد دربنا غيضرب لنا الكحل في الابيض، وصافي غنمشيو عند الحنانه غتبارك لينا الجواج. اش بان لك الساطه؟ شي انت. مشات. وخي سير بها صاحبي، غنمشي نتمسك انا وياك ديالي. والله تمشي للعرس انا وحق الرب. شوية تسخر، انا تشبع. كيفاش ما تشبع؟ بعد مني. دو معايا بالفرنسي. كيفاش تعلمتي ليها؟ ناري على جراوندي، ناري كنكره هاد ال style كنكرهو. شو مالك؟ ما كاينش، ما عجبتكش انايا؟ يا شوف الحق، راه جيت بالقريعه original كلشي وحق الله العلي العظيم بالله. دايرة اليوم في حياتي تلاقيت. ترى من دادر كالين دا الساط راه يبان ها شي original كلشي تبارك الله عليك. عطاك الراجل محطوط من الصوت على مزيناش والله وتفوتيني انا، والله وتفوتيني انا بالرب تضربك الخلع. مشيتي بقيتي بلا راجل. شوفيني مزيان. لا اصلا ما نشوفش، واش انا كل نشوفها من صبعي الصغير غنشوفك نتايا. دابا ما بغيتينيش؟ متاكدة؟ لا. واش ما بغيتينيش؟ لا، jamais jamais نشوفك، jamais. كدوي بالفرنسي مزيان؟ oui. وصافي ما عندي ما ندير لك، نمشي نعلم امي. تهلاي، انا غادي la voiture ديالي نعلم امي. واحد l'appel لاحق. كيفاش l'appel؟ oui bonjour الوليد، ça va؟ كلشي مزيان؟ شوف والله لا nous sommes annulés وحق الله. اشوفك هذاك الشيء كامل اللي كنقول لك امي انا راه ماشي ديال الجواج، وهاد البنات ديال دابا راه ما عندي ما ندير بتا وحده. خليني انا ما باغي لا ورث امي، ما باغي والو والله العظيم. خليني عليك امي، انا راه عايش ما نجرب فيهم حتى وحده ما صدقاتش. واحد الدقيقة الله يحفظك. مالك اختي شنو كاين؟ خلينا ندوي معاك. صافي صافي، لا انت ماشي شمكار ويلا. وتسمحي لي الله يرحمك الوالد، خصك تفهمي واحد الحاجة. دابا انا باش تفهميني، انا لو وقفت عليك هنا علاش؟ حيت كنقلب على بنت الناس، حيت الوالد خلى لي عند المحامي الوصية ديال الورث باش غادي نقدر نورث واحد الشركة وروينه كحلة، ولكن ما بغيتيش، ما عطاش الله. غنمشي نقلب على واحدة اخرى عند امي ولا غادي نمشي بحال هادشي انا صافي. الشمكاره، لا انا الشمكاره، لا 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 ما يمكنش. دابا ما كاش بغيتي. بغيتك انا، بغيتك شمكار، بغيتك بحال هكا. ولكن ملي كنت بحال هكاك علاش ما بغيتيني؟ لا دابا بغيتك. لا ما بغيتكش انا. كان طالع لي الدم وما عرفتش stress ما عرفتش. واش كضحكي عليا؟ لا لا لا. واش كتمرقني بيا؟ واش لقيتيني ماشي والو؟ شوف انا ما باغيش، انا اصلا ماشي شمكار، معاك bac plus 6 باش تكوني عارفه. لا عجبتيني. بقات لي شهرين ونولي bac plus 6 باش تكوني فاهمه. و pour l'instant انا ما بقيتش بغيتك دابا، خليني نمشي نقلب على راسي والله ما مسالي بالله. شوفي je suis en réunion en plus de ça، مجلس الادارة ديال الشركة ديالنا كيتسناني. صافي شوف. شنو هو؟ شوف انت عطينا واحد الدقيقة ندوي معاك. ها ندوي معايا. عندك 30 ثانية شنو بغيتي؟ صافي ما عنديش الوقت. دابا ها انت هاد السيرفيطات كيعجبوني انايا، انا هذاك انا شو بغيتي نعطيها لك ونمشي؟ انا قبيلة راه كنت معصبة ومع ماما زيد كنت باغا نبرد غدايدي في شي واحد. ولكن دابا شوفي ما عجبتينيش انا وحق الله. علاش؟ حيتاش قصيرة. قصيرة؟ والله العظيم انا خصني شي وحده طويلة. نطوال ندير ال talon. كيفاش ال talon؟ واخا ديري ال talon. ندير ال talon نولي طويلة. خصني نشوف. سمحي لي. لا ونيتك. ونيفك كبير. ياك. والله ما عجبتينيش. عافاك. صافي. انت شوف شوف. تاخديني؟ انا اختك. متاكدة من هادشي؟ انا اختك. قدام الناس غتكوني فرحانة معايا؟ صافي يلاه تسني نقولوا للناس راه باللي انا غادي داكشي راه كنديروها فيها مقلب، كنضحكوا معاك، وانا راه ماشي شمكان، انا واحد الانسان كيدير كاميرا خفيه وكيضحك مع الناس، وهذا الشيء راه ما كنعرفش لي انا كيفاش لبسه، جاني مهلهل بحال شي خاميه ياك. وراه هو الدري فين كيصور فينا وحنا كنضحكوا معاك وشادين معاك، شادين معاك السون وضاحكين معاك، ما كاين والو، راه prank. حشومه عليك، كان عليك من الاول تقولها لي. ولكن الصراحة ضحكتي معانا بحال والو. قولي لي اسمع الفيديو يدوز. مسموع. هانيه غتحط في يوتيوب، في فيسبوك. دايز عواشر. الا كان ما مسموعش نمسحو دابا بحال ما كانش. لا مسموع. قولي والله. تبارك الله عليك. تسنيني هنا ما معاك الهضرة في الاخر. صافي. صافي اخوان، شفنا الفيديو، نال الاعجاب ديالكم، تلاقاو في فيديو جديد، تهلاو.